صباح الخير البنات، صباح النور، صباح الفل، صباح الخيرات، صباح المسرات، صباح النور والورد المبثور، صباح الفل، صباح السرور، صباح النور ومحبة الرسول. صباح الخير البنات. قبل ما نبداو صباحنا الساعة قبل كل شيء نقولوا الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق وعلى آله وعلى صحبه أجمعين. البنات تفضلوا بحذايا، مرحبا بكم. هاكم تشوفوا فطور صباح متعرفش عليه من كوع ومن بوع، من citron للقهوة للحليب الني كيما تعرفوا للغيغورت. في الدار كل واحد وش يشرب، ساجد يحب الحليب الني، انا قهوة وكعبة ياغورت طبيعي كيما تعرفوا. حاسيلو البنات راهو اليوم من صباحو حاسيلو خرجت انا وقمروش، وبعد خلطت علينا زينب. راهو كما تعرفوا نكملوا في التحضيرات نتاع ملاك زينب. هاكم تشوفوا نشوفوا في فين زينب تختار فين نحطوا، قد يصورهم لي ما بعد نخلط. حاسيلو الكفروات هذوك نحطوا ال sac والصباط والصيغة اللي باش يجيبوها لها في الملاك وين دراجي وين الحكايات اللي يحطوهم فك الباكوات. انا قلت لها خذ ال doré، وقمر قالت لها خذ ال argenté ولا العكس بالعكس، ولا ماني فاهمه بالكدي. واكو تشوفوا الدراجي، عجبني الدراجي ذي اللي بالعنبر محلاه. مازلت نقيمو ونحطو، مازلت ما نعرفش شنو الاحداث بالضبط اللي باش تصير. ان شاء الله يا ربي يقدر لنا كان الخير، وان شاء الله ربي يعدي يا ربي من غير زعلش قال الراجل. ولا ان شاء الله يا ربي يعدي يا ربي بالفرحه يا ربي يا ربي. ان شاء الله يا ربي خلينا نفرحوا، خلينا نفرحوا، خلي ياسر ولينا في الكب، ياسر ولينا في ديما الواحد هكا يسترسي، خلي الواحد يفرح هكايا وينصب هكايا يفتق مواهبه. مش هكاك البنات. وانا ريت بعد عجبني دراجي يهبل يهبل، اما غالي البنات. الكعبة على 2800 مع تقريبا 3000، مازلنا ما نعرفوش ندرا نحطوه هو والا نبدلو نوع اخر، والله مازلنا ما نعرفوش. وما قالوا دراجي شوكولا، والله انا كليت دراجي شوكولا ما عجبنيش، لا منظر لا حتى شيء، يكذب عليك. الحاجة بحاجتها والهمه همتها، كي يسمى حذايا كي voile وبالعنبر حاجة ولا اروع. انا ليش نقول لكم البنات انا عناية محلولة والله العظيم، انا عناية محلولة ونحب الحاجة السمحة راهو والله العظيم. لا يقول لهم نبطة شاشة المفيد نحب حاجة مزيانة. اش عنا نعملو كل شيء، نبداو بالمرحلة بالمرحلة. هذوما زاد عجبوني زاد ونحطو صاغات معناتها الخاتم والفردة ولا خاتم والمنقالة واللي باش يكتب من ربي اللي باش يجيبوه. هذا صورت لها عجبها هي، قالت لي مام زين حلو، اما ذيك ما عجبتنيش ذي تو ترشني هذيك كان من كوكب اخر. عجبوني كي حاجة fine وهكا حاجة. انا راني من النوع نتاع ال simple، ما نحبش حاجة كي غوله، فهمت؟ بالخاصة كي fiançailles ديما تو بنات تو زاد تو احنا شعنا وقتنا متعدى، اما البنات تو حتى بنتي ديما يا حاجة simple. حتى الروب تقول لي لا نحب لا ترى من تالي لا شيء، يا روبه كي évasée شوية من لوطه هكا ودوبلك شوية ساعة، والا روبه مسنتره هذه باش تحط لي train ولا باش تحط لي حكايات وارماتوره وترش، ما نحبش حاجة simple وكهو. والله البنات من روبه خديت لها زوز روب، روبه باش كريتها لها كيما قلت لكم رفزتها الحجامة، قالت لي لا نحبها في ال blanc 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 dentelle. وروبه اللي انا كريتها لها اصل والله كريت محلاها تهبل، وليت قلت طيب برا خليها لها العرس بنت خالها وكاهو اش عندي نعمل. وهي من الاول فرحت بالروبه اللي كريتها لها، كريت من زينها، ومن بعد كيف قنعتها من الاخر الحجامة ولينا عاد خرجنا عاد قلت طيب انا ما بدهاش. تعرفوا الجمعة ذي كل وانا من boutique boutique بتاع من boutique ل boutique بتاع حوايج والله العظيم. الحاصيلو هاكم تشوفوا والله العظيم حاجة مزيانه محلاهم هما الحاجات نتاع الملكات هكاكا وكل فرحه الاولانية. قولها عيش حياتك يا زينب، عيش حياتك يا زينب، قلت بالعرض بالحق فترتهم تو الحاجة تفرح بها البنات صحيح والله كيف نعرسوا نفرحوا بالعرس، اما راهو مش. مش هكا اللي تحب عليه كيما بكري وانت صبية اللي تقول عليه تاخذ برا. حصلتش دخلت للدار برا عليك حتى نجيك. شغيلي نحب هذيك يشري مش ما يشريش، اما الظروف تولي تحكم وتولي صغار وتولي دار وتولي ارماتورة اخرى، ومسكين يولي بسيف يجري على راسه باش يخلط. والحمد لله وكهو، الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. عسيلو راكم تشوفوا، اعطيوني رايكم البنات. اللي يوصل هنايا يصلي على النبي، يكتب في commentaire اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وحطوا لي قليب وحطوا لي commentaire مزيان كيفكم انتوما هكا هكا يهبل يهبل. نحب commentaire اتكم راه. وك ال j'aime هك الجمجومة هك الجمجومة يا بناتك الجمجومة، حطوا لي جمجومة مزيانة كيفكم انتوما. j'aime وفعلوا الجرس هذاك حطوه ما بين قوسين، واللي مش مشترك يدخل يشترك زاده ما فيها باس. اللي مش مشترك واش تتفرجوا برا البلاد، ولا تحطوا لي j'aime على التلفزة البلازما التليفون، حطوه تليفون في يديكم نقول والله هالجمجومة ذي اللي ما نعطاها المنيا، والله ما نقيم لها بها الفيديو نتاعها. راهو البنات والله لا فيه فلوس ولا ناخذوا عليه فلوس، وانا ليومنا هذا اقسم بالله العظيم لا فما شيء، والسوايع متاعي طايحين في المي، وصلت ل 4000 ساعة وطاحوا في المي، ونعاودوا في ال 4000 ساعة وكان ما زادوا طاحوا في المي بحكم اني من قلة المشاهدة. اش تحبني نعمل؟ نهبط الفيديوهات وهاكم تشوفوا نخدم بالكدا ونهبط في الفيديوهات، والحمد لله الحمد لله. نحن نعمل اللي علينا ونبقي على ربي. انا محالة اقسم بالله عملت، كان جات كان مشيت معناتها اليوتيوب اش مش نعمل اخي، مش نضرب كلب نكسر حاشاكم هكا هاو. انا نعمل اللي عليا. كان كملت ال 4000 ساعة وعاونتو منيا، هي يوميات منيا، عاونتو منيا يعطيكم الصحة. ما عاونتوش منيا وما حبيتوش تتفرجوا ولا ما فعلتوش الجرس وما حطيتوش شكل جمجومه باش الفيديو متاعي يرتفع ما يقعدش في تركينه. رينا في تركينه على كيفكم. انا هاني ما عادش ولحلحو ولو اني والله قاعدة ولحلحو والله البنات حس روحي كل عزوزه الخرنانه، تعرفها كل عزوزه الخرنانه قال لي يا جدو جي بالله جدو جي شو اللي كي العزوز الخرنانه. والله الحصيل البنات هاكم تشوفوا، شفت محلاهم اجواء متاع ال fiançailles، محلاهم محلاهم. مازلنا راهو احنا تو نحضروا في الدنيا الكليكي. والله يا بنات في بالي انا من نعاود كسيت حصيل في بالي انا من الاول هاكم تشوفوا فيا ماشيين للسوار. والله في بالي مانيش باش نعمل، انا قلت لك هو سهريه وسماح في الاخر كي حكم القوي ولينا قالت الطفلة وخطيبها يحبوا ال fiançailles، وزينب من الاول كانت ليهم بعد ما نعرفش علاش ظهر لها ولا تحب ال fiançailles. من الاول كنا في العنبره هكا، بعد قالت لا يما معناتها هي ورشدي انا سميته لما حالة عند خطيبها عندها حكايات اخرين هي وياه شنو programme هم ما نعرفش، الله المستعان. وكا هو شعنا نعملو والله بعيدة هذه، مشيت لها مرتين باش نرجع لها مرة أخرى، باش نرجع لها باش تعمل لها باش تقيس عليها قدها وكل شيء. ما هي مشات تشوف تو والله عجبتها روبة يا محلاها، عجبتها روبة مزيانة، وهنا جاك تشوف أنا قمروش زهنوب الحمد لله. هاك تشوف والله choix عندها choix يهبل يهبل، محلاه ال choix اللي عندها حاجات مزيانة يهبلوا يهبلوا بالحق، بمعنى يهبلوا، مش خسارة فيهم الفلوس اللي تدفعهم، والله حاجاتها مزيانين مزيانين يهبلوا يهبلوا يهبلوا. اللي ما يعرفش سوار يمشي لها في طريق بعيشون، طريق نابل، من نمشيو لنابل. هاكم شفتوا، حطيت لكم النمر التليفون نتاعها كلها هنا في اول ما بديت الفيديو، انا صورت لكم نمر تليفونها وسمحة معروفة معناتها هي جديدة لمحالة، مشاو لها الفنانين وكل هيك عملوا لها publicité وعملوا لها الفرحة الأولانية باش حلت الافتتاح. والله محلاه بصراحة، وهي محلاها مراة محلاها مراة محلاها مراة، صدقوني تفرح بيكم البنات ومحلاها. والله عاونتنا بالقدي ومشات معانا بالقدي. راك شوا محليهم كلهم حوايجها يفتقوا راهم بالحق، تمشي وما تندموش. واللي يمشي يقول لها بعثتني منيا، بعثتني منيا، شوفوا محلاهم. تفرح بيكم والله تفرح بيكم. حاجتها الطيارة واو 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 يهبلوا. درت انا بكل بوتيكات كل درتهم، والله ما لقيتش حاجات احلى من اللي عندها هي بالرسمي، حاجتها مزينة مزينة. هذا بوتيك اخر مشينا مش هي سوار، هذا نوع من اللي وريتولكم من الاول سوار. هذا بوتيك اخر روبها راكم توزعوا حدا، فهمتوا البنات؟ روبهم فيهم وعليهم. مثلا تو هي روبها الكل مزيانين، اما ما عندهاش robe ال fiançailles هكا الدانتيل اللي انا نحبهم، فهمت؟ تمد قلت هذوك متاع عاديين، متاع سهارة، متاع مش متاع fiançailles، فهمت؟ هو يحب يلبس هكا متاع وتية، فهمت؟ وهذه متاع في الدار simple، سهرة عائلية في الدار، فهمت؟ انا لا البنات، انا بزازة، انا بزازة، انا بزازة انا بزازة البنات بالحق. هكا هو الله المستعان الله المستعان. هكا وربي يفرحها وربي ينجحها واعطيني نجاح قبل. راه قلت لها نمشي معاك في الخطوط الكل، اعطيني نجاح الصعب بعد نحكي. ادعيوا لها البنات ان شاء الله ربي ينجحها في الباك، يا ربي يخلي الفرحة فرحتين. هذا يا قمر تحب عليها النفاس مرت خاها تحب تلبسها، ما نعرفش عليها. قلت لها حتى للملاك تخرج مزيانة، مازالت أنا تشوف لها زادة، هي مشات معانا تشوف لها وهاني فرد مرة وخيا معايا نمشي مع بعضنا نجي مع بعضنا. قلت لها يا قمر كي نوليو عزايز نهار الصغار نوليو بالعكاك زينا وياك زوز عزيوزات نمشي ونحوس كان قينا ساقين على شتزنا قلت لها انا وياه اللهم صل النبي على وخيتي، معناتها والله لا هي مقصرة، ديما تقول لي هيا يا منيا وهيا نخرج انا وياك ويديا ويديك وما خليش اختي وحدها وهيا مع بعضنا. والله يعطيها الصحة، الحق متاع ربي. ولا حتى جيراني كثر منهم الناس، قالوا لي اسعى واحنا معاك ما تخافش، خاطر انا بحكم البنات كما تعرفوا معناتها انا وجيراني انا برك، يعني ما عنديش شكون معايا، فهمت البنات؟ هاني انا وجيراني يصلح حالهم. قمروش هذيك وخيا اللي ما ولدتهاش امي بصراحة، يرحم والدين والداها. المواقف كل ديما معايا، ديما مساندتني، يا مساندتني يا قمروش يرحم بايها ويخلي لها ما عندها، ولا بالحق مرا ولا لا تنسى، ولا بالحق البنات ديما هي اللي مساندتني. حسيت شوفوا الروبة محلاها، ولو انها ما جاتليش برشا وما زلنا هنا ما زلنا نشوفوا. قست لها روبة متاع اللي تلبسها في عرس بنت خالها. اما robe ال fiançailles البنات désolée مانيش نوريها لكم، خليها surprise. حسيت البنات لهنا ان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم، ان شاء الله ما كثرتش عليكم، يعيشكم. Bisous كبيرة من عندي، ما تنساوش ال j'aime، j'aime البنات، واللي مش مشترك يشترك، وان شاء الله نهاركم زين، تصبحوا على خير، bye bye.